ابعد عني، انا هأذيك هجرح فيك، ابعد عني احسن لك. انا جيت النهارده امي ازاي اشكي لك يا بحر، بدأوا يضايقوني من الشغل تاني. المتحف اللي انا ماسك مدير الامن فيه عايزين يمشوني، اكمل صوتي وحش. لا ما تبصش لصوتي كده، ده انا اضربكم بالجزم. ايه الصوت ده؟ هو في قطط في البحر ولا ايه؟ يا استاذ يا استاذ ايه ده؟ انتوا مين؟ هتقول ايه يعني سمكتين؟ سمكتين؟ ده انتوا بنات زي القمر. انتوا ايه؟ احنا عرايس البحر. احنا دول عرايس البحر. انتوا عرايس البحر؟ ايوه. بسم الله ما شاء الله. يعني انت عروس البحر؟ وانت عروس البحر؟ ايه ده؟ وقاعدين في البحر بتبربطوا كل يوم؟ كل يوم. انا اول مره اسمع ان عرايس البحر بتطلع. اوعى تكونوا عفاريت ولا حاجه لا سمح الله. يعني انتوا عندكم بيض وحاجات كده؟ عندنا اكل سمك. ايوه اكل السمك. انتوا بتاكلوا السمك وعندكم اكل سمك؟ ايوه. ده انتوا حلوين قوي بصراحه. واحد بصراحه لو كان عريس وانتوا ينفع يتجوزكوا كان اول واحد عم عرس يتجوزكوا. اي والله. بلاك عرس. ايه؟ بلاك عرس. انت شكلك حلو. شكرا شكرا. انا اسمي عم عدس على فكره. وانت اسمك ايه؟ انا اسمي بقى سلمى ودي اختي ياسمين. سلمى وياسمين؟ جمال قوي. اخترتوني عشان اكون صاحبكم يعني؟ عشان لقينا شكلك حلو. اصل انا متضايق شويه، جيت اقعد لوحدي شويه واتكلم مع البحر. ربنا رزقني بسمك جميل قوي. لو انتوا انا مؤاخذه بالكلمه انا بقول سمك يعني، بس ما تفتكروش ان انا بصحى، انا مش طبيعتي اصلا من حد. لا ما تبصوش لصوتي كده، انا اضربكم ب 100 بوسه. الليل في أحضان الهموم، لا في قمر ولا في نجوم. الليل في أحضان الهموم، لا في قمر ولا في نجوم. ومشيت ومشيت وطالت خطوتي، والريح الريح جريح في سكتي. ومشيت وطالت خطوتي، والريح الريح جريح في سكتي. يا رحلة الأيام يا قسوة الأيام، يا رحلة الآلام يا قسوة الأيام. ماشي في طريق من كام سنة، ماشي في طريق تعب الطريق فتعبت أنا، تعب الطريق. ماشي في طريق من كام سنة، ماشي في طريق تعب الطريق فتعبت أنا، تعب الطريق. وبصبر نفسي وادوس على يأسي، وبدوب حيرتي
مع طلعة شمسي، وبصبر نفسي وادوس على يأسي، وبدوب حيرتي مع طلعة شمسي، واتوه هتوه وسط الزحام، أكمل رحلة الأيام، أتوه وسط الزحام، وأكمل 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 رحلة الأيام.